السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أهلا بكم في حلقة جديدة من سلسلة تعليم مايكروسوفت أوفيس إكسل. في الحلقة اللي فاتت اتعلمنا مع بعض إزاي نعمل قائمة منسدلة عادية وقائمة منسدلة ديناميكية. اللي ما شافش الحلقة اللي فاتت أنا هسيب له لينك الفيديو في صندوق الوصف للي حابب يتفرج عليه. طيب في حلقة النهاردة هنتعلم مع بعض إزاي نعمل قائمة منسدلة ديناميكية لا تقبل التكرارات أو الفراغات. يعني في الحلقة اللي فاتت احنا كنا اتعلمنا إزاي نعمل القائمة المنسدلة، بس مشكلتها لو الاسم اتكرر أكتر من مرة هيظهر معايا في القائمة بتاعتنا، ولو في فراغات الفراغات برضو هتظهر معانا في القائمة. طيب في حلقة النهاردة هنتعلم مع بعض إزاي نعمل قائمة منسدلة ما تقبلش التكرارات وما تقبلش الفراغات. يعني التكرارات مش هتظهر في القائمة بتاعتنا والفراغات برضو مش هتظهر. أنا هنا عندي مثلا قائمة منسدلة اهيت، أو عندي قصدي بيان في أسماء. تامر هنا هتلاقيه متكرر 3 مرات اهوت، وأحمد متكرر 3 مرات، وفي ما بينهم فراغات. أنا عايز لما أعمل القائمة تامر دوت يظهر لي مرة واحدة بس، وأحمد يظهر لي مرة واحدة بس، والفراغات اللي موجودة ديت ما تظهرش. طيب هنعمل الكلام ده ازاي؟ هو ده موضوع حلقتنا النهارده. بس في البدايه يا ريت ما تبخلش عليا بلايك للفيديو، واللي بيشوفني لاول مره يعمل اشتراك في القناه، ويلا بينا نبدا الحلقه على طول. طيب اول حاجه هنعملها مع بعض لازم نحفظ الملف دوت بصيغه الماكرو. يبقى اول خطوه نحفظ الملف بصيغه الماكرو. طيب نحفظ الملف بصيغه الماكرو ازاي؟ هنيجي هنا من قائمه فايل وهندوس على سيف از، وهبتدي احدد المكان اللي انا هشيل فيه الملف. انا هشيله مثلا على الديسكتوب، وهبتدي اسميه. انا مثلا هسميه هنا قائمة منسدلة بدون تكرارات او فراغات. طيب وهنحفظ الملف دوت بصيغة الماكرو. نحفظه ازاي بصيغة الماكرو؟ هنيجي هنا على سيف از تايب، هنفتح السهم دوت ونختار تاني اختيار اكسل ماكرو انيبل ورك بوك، هنختاره كده، وبعد كده هندوس سيف. كده احنا حفظنا الملف بصيغة الماكرو. دي اول خطوة. طيب الخطوة التانية هنعمل ايه؟ هنخش على قائمة ديفلوبر، والقائمة دي لو مش ظاهرة عندك بتيجي على اي مكان كده من فوق وتدوس كليك يمين وتختار كاستمايز ذا ريبون. هتفتح معاك شاشة، من الشاشة دي هتلاقي قائمة ديفلوبر موجودة هنا مش متعلم عليها صح. كل اللي هتعمله هتعلم صح كده عليها وهتدوس اوكي، هتظهر معاك. طيب هنعمل ايه في القائمة ديت؟ هنخش كده على القائمة ديت. بعد كده هاجي هنا من مجموعة الكنترولز. احنا دلوقتي هنتعلم ازاي نعمل قائمة منسدلة في شيت الاكسل نفسه، وهنتعلم برضو ازاي نعملها في اليوزر فورم. طيب الاول هنعملها في شيت الاكسل. هنيجي هنا من قائمة ديفلوبر وعلى مجموعة الكنترولز هنخش هنا على انسيرت، هنفتح السهم ده كده، وهاجي هنا على الاكتيف اكس كنترولز، مجموعة الاكتيف اكس كنترولز المجموعة ديت هنختار منها كومبو بوكس، وبعد كده هبتدي احدده في اي مكان. انا هحدده هنا مثلا كده بالشكل دوت. طيب انا دلوقتي عملت كومبو بوكس، عايز بقى افتح الخصائص بتاعه الكومبو بوكس ديت عشان اعمل فيها شويه تغييرات. انا لو عملت الكومبو بوكس على كده طبعا الكتابه اللي هتبقى فيها هتبقى صغيره وباهته، وتلاقي الكتابه مثلا جايه على الشمال او لليمين. فعايزين قبل ما نبتدي نعمل الشغل بتاعنا نعدل شويه في الاعدادات بتاعه الكومبو بوكس دوت. طيب هنعدل فيها ازاي؟ زي ما احنا واقفين كده على الكومبو بوكس هنلاقي هنا في حاجه اسمها بروبرتيز، او كليك يمين من هنا ونختار بروبرتيز، هتظهر معانا القائمه ديت. طيب اول حاجه انا عايز اعملها، عايز مثلا اديها لون، يبقى هنيجي هنا على الباك كلر، هنفتح السهم ده كده وابتدي اختار اللون اللي انا عايزه، اختار مثلا اللون دوت. طيب عايز مثلا اعمل ليها حدود، هنيجي هنا على البوردر كلر نبتدي نختار اللون بتاعه. انا هختار مثلا اللون الاسود، وهاجي هنا على الستايل نخليها 1 عشان تظهر معانا بالشكل دوت. طيب بالنسبة للكتابة هنيجي هنا على الفونت، نفتح كده ونبتدي نختار نوع الخط اللي احنا عايزينه ونخليه بولد، واخلي مثلا حجمه 18، وبعد كده هدوس اوكي. طيب بالنسبة لاتجاه الكتابة شمال ولا يمين ولا في النص، هنيجي هنا ننزل تحت خالص على التكست الاين. هو هنا الديفولت بتاعه تكست الاين ليفت، انا هنفتح السهم دوت وهنخليه تكست الاين سنتر.
وبعد كده هنقفل بقى الخصائص ديت. يبقى احنا كده خلصنا ايه الاعدادات بتاعه الكومبو بوكس ديت. طيب بعد كده هنعمل ايه؟ هنبتدي نخش بقى جوه الكومبو بوكس دوت ونكتب الكود اللي هيعمل لنا القائمه المنسدله المطاطيه بدون تكرارات او فراغات. هنيجي نقف عليها كده وهندوس عليه دبل كليك بالشكل دوت. هو هيدخلني على شاشة محرر الأكواد على الحدث تشينج. أنا مش عايز الحدث تشينج دوت، أنا عايز الحدث دروب بوتون كليك. هنيجي نفتح السهم ده كده وبعد كده نختار دروب بوتون كليك، وهنيجي على الحدث تشينج دوت أنا مش عايزه هنمسحه، وهنيجي كده نخش جوه الحدث دوت كده وابتدي نكتب الكود بتاعنا. أول حاجة هنعملها أنا هعمل متغيرين. هنعمل أول متغير عندي هنقول مثلا هنا دم، وهبتدي اسمي المتغير دوت اي اسم. انا هسميه مثلا ايه، انت ممكن تسمي اي اسم انت عايزه. وبعد كده هقول له از رينج وندوس انتر. يبقى انا كده عملت متغير وسميته ايه. هنعمل المتغير التاني هنقول دم، هسميه مثلا بي وهقول از اوبجكت وهندوس انتر. يبقى انا كده عملت اتنين متغير، متغير سميته ايه ومتغير تاني سميته بي. طيب دلوقتي القائمة بتاعتي موجودة فين؟ موجودة في شيت واحد هنا في العمود A وفي الصف من الرابع لحد الصف 14. طب أنا ممكن أزود صفوف تاني. طب يبقى أنا دلوقتي عايز أكتب كود أعرف فيه الصفوف ديت. يبقى هنعمل هنا لاست رو، هنقول مثلا LR بتساوي، وهنقول هنا شيتس. هو الشيت اللي أنا واقف فيه دوت أو الشيت اللي فيه البيان اسمه إيه؟ اسمه شيت واحد. يبقى هكتب هنا شيتس، هنقول واحد ونقفل القوس، وبعد كده هقول له دوت سيلز وافتح القوس، وهقول له هنا روز دوت كاونت، وهعمل كوما. البيانات عندي موجودة في أنهي عمود؟ موجودة في العمود الأولاني اللي هو العمود A. يبقى هكتب هنا واحد العمود الأولاني، بعد كده هقفل القوس، بعد كده هقول له دوت اند نفتح القوس وهنقول له XL up وهنقفل القوس، وبعد كده هقول له دوت رو وهندوس انتر. يبقى انا كده عرفت الصفوف اللي هيبقى فيها البيانات. طيب انا دلوقتي عايز اعرف المتغير الاولاني اللي احنا كنا عاملينه اللي هو المتغير A. يبقى هنقول هنا set A بيساوي ايه؟ هنقول هنا sheets وهنفتح القوس. البيانات عندنا موجودة في الشيت الأولاني، يبقى نقول واحد وهنقفل القوس، وبعد كده هقول له دوت رينج وهنفتح القوس وهنعمل دبل كوتيشن. البيانات عندي موجودة فين؟ موجودة عندي في العمود A من أول A4 من أول الصف الرابع لحد الصف ال 14. لما أنا ممكن بعد كده أزود صفوف تانية، لا يبقى احنا هنسيبها مفتوحة، لان احنا كده اوريدي كنا معرفين اللاست رو عباره عن ايه. يبقى هقول له هنا من A، احنا قلنا اول بيان عندنا في انهي صف؟ في الصف الرابع. يبقى من A4، يبقى من A4 الى A، ومش هحدد بقى عدد الصفوف، هنعمل دبل كوتيشن وبعد كده هناخد مسافه وهقول له اند اللاست رو اللي احنا كنا معرفينه، هنقول LR وبعد كده هنقفل القوس وبعد كده هندوس انتر. طيب دلوقتي انا عايز اعرف البي. هنقول هنا set بي بيساوي ايه؟ هنقول هنا create object وهنفتح القوس وهعمل علامتين تنصيص وهنقول هنا scripting.dictionary، وناخد بالنا واحنا بنكتب عشان لو كتبنا اي حرف غلط هيظهر معانا خطأ في الكود بتاعنا. يبقى هنقول هنا scripting دوت ديكشنري
وهنقفل علامتين التنصيص وهنقفل القوس وهندوس انتر. بعد كده هبتدي اعمل حلقة تكرارية. هنقول هنا for each cell in A، المتغير بتاعنا اللي احنا كنا عاملينه A، وهندوس انتر. وبعد كده هبتدي اديله الشرط. الشرط ده عبارة عن ايه؟ هنقول هنا if cell dot value لا يساوي فراغ and not b dot exists، نفتح القوس وهنقول cell dot value، نقفل القوس then وندوس انتر. هنا الشرط اللي انا عامله ده، هنا انا بقول له ايه؟ بقول له هنا لو البيان عندي اللي فيه الاسماء ما فيهوش فراغ، يعني لو البيان عندي هنا ما فيهوش فراغ خلاص، لو الخليه الاولانيه دي ما فيهاش فراغ فيها بيان خلاص هياخدها معانا، لكن لو البيان ده فيه فراغ خلاص مش هياخده معانا. وفي نفس الوقت هنا بقول له and not exists، وبرده ما يكونش ايه متكرر معايا، يعني تامر ديت متكرره معايا يبقى مش هياخدها معايا هي كمان، واحمد هنا متكرره يبقى مش هياخدها معانا. يبقى اي بيان فيه فراغ او فيه تكرار مش هياخده معانا في القائمه بتاعتنا. طيب هنا انا اديته الشرط. بعد كده هقول له ايه؟ هقول له هنا بي دوت اد، هيضيف لي بقى البيانات كلها بدون تكرار او فراغات. بعد كده هقول له سيل دوت فاليو واعمل كوما 0، او ممكن بدل الزيرو دي نكتب نو سند وندوس انتر. بعد كده هقفل الشرط بتاعي. هنقول هنا end if وندوس انتر. وبعد كده هقفل الحلقة التكرارية، هنقول next cell وبعد كده البيانات دي هتتحط فين؟ هتتحط في الكومبو بوكس اللي احنا كنا عاملينه، كومبو بوكس 1 دوت ليست بيساوي b دوت كيز وندوس انتر. بعد كده هقول له set b equal no send وندوس انتر. طيب تعالى نروح نجرب كده ونشوف. انا عندي القايمه المنسدله اهيت. طيب عشان افعلها لازم ايه؟ نفعل الديزاين مود، ندوس هنا على الديزاين مود. هي كده بقت متفعله معايا. لو انا فتحت السهم ده كده هنلاقي القايمه ظهرت معايا ايه؟ تامر واحمد ومحمد، ما ظهرش فيه فراغات هنا ولا الاسماء المتكرره اتكررت معايا. طب لو انا جيت زودت اي اسم هنا، قلت مثلا هنا خالد وقلت مثلا هنا علي، طب لو فتحت السهم هنا هنلاقي خالد وعلي ظهروا معانا اهوت. طيب لو جيت مثلا زودت هنا تامر تاني واحمد مره تانيه وجيت فتحت السهم هنا هنلاقي الاسماء موجوده بس بدون تكرار. يبقى احنا كده اتعلمنا مع بعض ازاي نعمل في شيت الاكسل قائمه منسدله ما بتقبلش فراغات وما بتقبلش تكرارات، يعني مهما زودت في الاسماء ديت هو هيظهروا لي مره واحده، ولو في فراغات مش هتظهر معايا جوه القائمه المنسدله اللي ظاهره معانا هنا. طيب ده بالنسبه لشيت الاكسل. طب انا لو عايز اعملها في اليوزر فورم هتبقى هي مفيش اي اختلاف في الكود، بس كل اللي هنعمله هنخش هنا على شاشه محرر الاكواد وهنعمل مثلا هنا انسيرت وهنعمل يوزر فورم كده. انا دلوقتي عايز اعمل ايه؟ كومبو بوكس هنا في اليوزر فورم. هنيجي نختار الكومبو بوكس دوت
نعمل كومبو بوكس مثلا هنا كده، وابتدي برضو ايه انسق فيه بروبرتيز كده. واجي هنا نقف على الكومبو بوكس لو عايزين نديله لون بنفس الطريقة اللي شرحناها في الاول خالص. وبعد كده هاجي هنا على الفونت، ابتدي احدد نوع الخط واخليه مثلا بولد واخليه هنا 16 واوكي، واجي انزل تحت خالص على التكست الاين زي ما عملنا في شيت الاكسل هنعمل هنا برضو. طيب انا عايز السهم ده يبقى على ناحية الشمال كده. هنقف على اليوزر فورم نفسه وهاجي هنا على رايت تو ليفت، هنلاقيها فولس، هنخلي الفولس دي ترو، هتتحول معايا لجهة الشمال. طيب هعمل ايه بقى هنا؟ هنيجي هنا، انا دلوقتي عايز اخش جوه الكومبو بوكس دوت عشان اخد الكود كوبي. هنيجي ندوس على ديزاين مود كده، وبعد كده اخش على الكومبو بوكس دوت، هناخد الكود ده كده كله كوبي، وبعد كده اخش على اليوزر فورم بتاعي. هنخش جوه الكومبو بوكس هنا كومبو بوكس في الحدث تشينج، هغير الحدث تشينج هخليه دروب بوتون كليك، وهنيجي نعمل بيست للكود اللي احنا كنا كاتبينه. لو جينا فعلنا كده الزر دوت، ادي الكومبو بوكس بتاعنا اهوت. لو جيت فتحت دي كده هيطلع لي الاسماء كلها زي ما انتم شايفين، ما فيهاش تكرارات وما فيهاش فراغات. طيب لو عايزين نعمل كده زر لليوزر فورم ده بره في الشيت، هنيجي هنا نعمل كده ايه اي شكل من الاشكال دي كده. هكتب مثلا هنا ايه اظهار الفورم، نكبر الفونت شويه كده عشان تبقى واضحه معانا. وهاجي اخش على شاشه محرر الاكواد وهندوس insert مديول، وبعد كده هعمل متغير هنقول sub، وهسميه مثلا show وندوس انتر. اليوزر فورم اسمه ايه؟ يوزر فورم 1. يبقى هاجي هنا هنقول يوزر فورم 1 دوت شو وندوس انتر. طيب عايز اربط الكود دوت بالزر دوت، هندوس كده عليه كليك يمين assign ماكرو، هنلاقي الشو هنعلم عليها، بعد كده هندوس اوكي. طيب يبقى انا دلوقتي لو دوست هنا هيفتح لي الفورم بتاعي، هيطلع لي القائمة بدون تكرارات. وفي نفس الوقت هنا في الشيت الاكسل نفسه برضو طلع لي القائمة بدون تكرارات. لو جيت زودت اي اسم، قلت مثلا هنا سيد وقلت هاني، او خدت مسافة مثلا وقلت هاني، عملت فراغ هنا وقلت هاني، لو جيت فتحت السهم دوت الاسماء كلها هتطلع اهوت بدون فراغات وبدون تكرارات. لو جيت زودت هاني ده اكتر من مرة كده زي ما انتم شايفين كده، وجيت فتحت السهم، هو هاني ظهر لي مرة واحدة بس. ولو بصينا عليه في اليوزر فورم وجينا فتحنا دوت هنلاقي هاني ظهر لي مرة واحدة. يبقى في حلقة النهاردة اتعلمنا مع بعض ازاي نعمل قائمة منسدلة سواء في الشيت او اليوزر فورم بدون تكرارات وبدون فراغات. اتمنى تكون حلقة النهاردة عجبتكم. يا ريت ما تبخلوش عليا بلايك للفيديو، واللي بيشوفني لأول مرة يعمل اشتراك في القناة. وانتظروني في الحلقة القادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.